Hello أصدقائي، شلونكم؟ أتمنى تكونون كلكم بخير. اشتاقت لكم كلش هواية. فيديو اليوم مختلف عن العادة. تدرون أني دائما أسوي لكم مشتريات ملابس وش اسمه جنط وأحذية وكذا. اليوم فيديو تعاوني مختلف. اليوم اكو مجوهرات كلش كلش حلوة، أول مرة أتعاون وياهم. شركة مجوهرات اسمها لوفبو دزولي كم قطعة كلش كلش حلوة من اختياري، وانطوني همينة كود خصم إلكم على مود إذا عجبتكم المجوهرات اللي راح أشوفكم إياها اليوم تقدرون تشترون منهم بخصم عن طريق الكود مالتي. يسوون المجوهرات مالتهم من معادن ثمينة وأحجار كريمة، كلش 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 اكو موديلات تجنن. اني صراحة احتاريت شنو اختار، لما ردت اختار اشياء من الموقع مالتهم احتاريت هواية. تحسون همينة مو اكو لكل شخص فد style معين وطريقة لبس المجوهرات مختلفة، تحسون كل شخص مالته المجوهرات موجودة هناك، وكل مجوهراتهم مصنوعة يدويا. واذا كنتوا من اصحاب بشرة حساسة مثلي وما تمالمكم كل معدن تحطوه على ايدكم ممكن يسوي حساسية او يسوي لون على البشرة، ما عندهم هيجي شيء، كلها مصنوعة من معادن ثمينة. وبعد ما انطيتكم تعريف عنهم خلونا نشوف شنو دزولي هنا. قبل لا نبلش اي شيء لا تنسون تحطون big like هذا الفيديو، تشتركون بالقناة اذا بعدكم ما مشتركين، وكل شيء راح تشوفوه بفيديو اليوم الرابط مالته راح يكون جوا بصندوق الوصف، الموقع الرسمي مالتهم هم جوا بصندوق الوصف، وبالإضافة إلى كود الخصم راح أحطه بنهاية الفيديو وبأول تعليق وبصندوق الوصف همينة. هسه خلونا نفتح ال box. طبعا اني فتحته من هنا على مود اشوف اني شنو وصلني البيت. فشوفوا حاطين لي card مكتوب عليه Dear Zainab, thank you for your purchase. Hope you love our jewels. We wish you have a great day. Yeah. شوفوا card كلش حلو، هذا راح ابقي عندي ذكرى. هنا اكو تعليمات شلون نقدر نحافظ على المجوهرات اللي اخذناها منهم، وكاتبين حساباتهم بال social media. هنا alcohol pad، هذه منظف بكحول. مشاع، باعوا قفاصة مشاعر، هاي هدية يعني ما لها دخل بالمجوهرات. هاي احطها هنا. هذا المنديل اللي تمسحون به الفضة، وهنا حاطيكم alcohol pad. نبدي بهذه لو بهذه؟ انا حبدي بهذه، نبدي بلونها ازرق. شوفوا شلون القلب تجنن. ابدي بهاي لو هاي؟ ابدي بهاي. يلا جاهزين؟ وهذه أول قطعة اختاريتها منهم. هي هاي صدق أول قطعة أنا اختاريتها، وأول قطعة صدفت إنه أني أفتحها. هذا المحبس بطقم كامل، وهذه قطعة واحدة من الطقم اللي أنا أخذته. نفتح القطعة الثانية، وهذه هي التراتشي التابعة لهذا الخاتم. هذا القفل مالتها حاطيه بكيس واحد، وهذه التراتشي. أنا بالعادة ما ألبس تراتشي بهذا الصغر، دائما عندي شوية أكبر من هذا الحجم، بس كلش كلش عجبتني تجنن. باعوا تخم ويا المحبس. نجي نفتح باقي القطع. هنا أكو كيسين تابع لهذا التخم اللي موجود عندي، وهذا واحد منهم اللي هي القلادة، لو هذا سوار، السوار أعتقد هذا السوار. تشوفون الجمال؟ خل ألبسه حتى أشوفكم إياه. مع إنه أني ما أعرف ألبس سوار لنفسي، بس ما أدري ليش هذا شلون لبسته أني حاليا وحدي. إيش قد أني شايفة بمحلات مجوهرات إكسسوارات تعتبر ثمينة، بس بهذا الموديل الحلو ما شايفة بغير مكان. نجي هسه على قطعة ثانية تخص الطقم اللي أني لابسته. هذه هي القلادة، هسه أشوفكم إياها باللبس همينة طبعا، بس هي نفس السوار، بس هي نفس السوار عينا، تشوفون نفس الشكل بس قلادة. كلش كلش حلوة، تجنن، كلش حلوة. شوفوا هذا شكل القفل، هسه باللبس راح تشوفوها أحلى. نجي على الطقم الثاني اللي أخذته. القلادة هاي حاطيها بكيسين، أو هذا واحد، هذه واحد، والباقي مكملين بالزنجيل. هذه الزنجيل مالتها كلش ناعم، بس يا جماعة يا جماعة، oh my god، oh my god، شوفوا الجمال، تجنن تجنن، كلش لطيفة كلش حلوة. هنا اكو قلب والحجارة على شكل قلب. الحجر مالتها مو كلش لونه ازرق، لونه سمائي، كلش حبيتها تجنن، wow. نجي على التراتشي مال هاي القلادة، حاطيها كل وحدة بكيس مختلف. كلش عجبني ال packaging مالتهم، كلش لطيف، يعني راح اقدر احافظ على الاكسسوارات عندي بهذه الاكياس. وهاي الاوراق السمائي لون حاطينها هنا. شوفوا جمالها، تجنن تجنن، كلش حبيتها، كلش حلوة. هي صح مو على شكل قلب مثل هاي اني طقمتهم سوا، يعني هما مو طقم مثل هذا ال set، اني طقمتهم سوا. مو ما تشبه لون القلب، بس اني راح البسهم سوا، اني سويتهم طقم كلش حلو. هنا اكو نجمة، هنا اكو احجار لونها ابيض، هذا الحجر السمائي، بس هذا هو الحجم المفضل عندي. كلش كلش لطيفة تجنن. هسه راح البس اكسسوارات واشوفكم اياها. بس أصدقائي هذا كل شي كان الفيديو اليوم، أتمنى استمتعتم بالمشاهدة وعجبتكم المجوهرات. إذا تحبون هيج أنواع من المجوهرات وتريدون تجيبون منها، أنصحكم إنه تفوتون على الموقع مالتهم وتشوفون الإكسسوارات الموجودة عندهم. حتى لو ما كنتوا تلبسون هذا النوع من المجوهرات راح تلقون النوع اللي انتم تلبسوه من هناك، لأن اكو كوما أشكال. وهنا راح تلقون كود الخصم مالتي 15%، لا تنسون تستخدموه على مود يسوي لكم خصم 15% إذا تسوقتوا من الموقع مالتهم. وراح تلقون الموقع الرسمي مالتهم جوا بصندوق الوصف ورابط القطعة اللي شوفتكم إياها أنا اليوم. ولا تنسون طبعا تكتبوا لي ياهو أحلى قطعة عجبتكم من القطع اللي جبتها أنا اليوم. أنا الصراحة حبيت الطقم الأخضر كلش حلو، يعني يجنن، بس هذه القلادة تجنن، باعوا اللطافة يا. تأكدوا انه ما تنسون تكتبوا لي ياهو اكثر قطعة عجبتكم. وبس احبكم اني كلش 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 هواية، واشوفكم بالفيديوهات الجاية. bye bye.